من المطاعم اللي بكربلاء وبالعراق مطعم شكنز، ضروري تخلوها بلستة الفطور او السحور. اليوم احنا بفرع طويريج، شكنز مسوي لنا ريزو الكبسه، هذا بطعم الكبسه. ال crispy مالتنا صار جاهز، ريزو الكبسه من شكنز. البصل اول شيء، بعدها نخلي ثلاث قطع strips بهالطريقة هاي. شكنز وكالة عراقية تمتلك 14 فرع بالعراق، واهل طويريج ضروري تزوروهم، عندهم صاله للشباب وللعوائل. شكنز اول وكالة بالعراق تسوي الكنتاكي ناشفل، بهارات الناشفل بالعراق العالميه، وعندهم 14 فرع. واذا ما يعجبك الناشفل فعندهم الكنتاكي العادي يجيكم بهالطريقة هاي. اجنحة الهني ماستر، اجنحة الهني ماستر هسه دجاج عراقي 100%، شيء رهيب. عندنا ثلاث انواع من الاجنحه، عندنا اجنحة ال honey وال barbecue وال spicy. الريزو بشكنز صار كبسة على طريقه الكبسه. تديرون الصوص على ال crispy، راح يجيكم ويا الطلب زبادي. هذا ال crispy، شوف البصل المقرمش، وبالايد نوكل. هذا mix العربي والغربي. هذا الريزو original مال شكنز، فشي ابداع. شيكنز ضايف لفه جديدة اسمها فولجينو، فيها حلقات بصل وجبن شيدر و double شريحة لحم. اللحم العراقي ويا الصوصات منطيها نكهة عظيمه. المكان كلش نظيف ويخبل وصالاته تفتح النفس. شكنز فرع طويريج، حي ابو جوعانة بالشارع العام، ضروري تجون تزوروه.